شوفي، جا رمضان، ما تكفيش الشهريه. جبت لكم وصفه هايلة اقتصاديه، غير بنص صدر الدجاج، وعندك سلق وعندك كرم ولا كرمبيط، راس كرمبيط صغير، نحطوه يغلي هكذا، نحيلو غير هذا الواسمه ونحطو كيما راهو، كيما راكم تشوفوا هكذا، نحطو داخل هكا في الماء يغلي هكا تحطيه. هذه الحاجة الاولى. زيدي عندنا هنا السلق، السلق نحيلو هذاك المتارق تاعو ونخليه هكذا ونشلو هكا، ربطة ولا زوج تاع السلق هكذا، ونحطوه ثاني يغلي، نحطوه هكا ثاني يغلي هكا، يغلي même pas واحد 10 دقائق ونحطوه في الماء بارد هو ثاني. دوكا الكرم بشوية حتى يتنحى الورق تاعو هكذا كما راكم تشوفوا هكا، نهبطهم كما راكم تشوفي هكذا، نخليه يغلي كي هو كي الكرم. جهة واحدة اخرى، شوفوا واش نديرو. هذا نص صدر الدجاج وهنا la sauce تاعو. هذه وصفة اقتصادية هايلة لهذا شهر رمضان وبعد رمضان، ديريها وجربيها، ولادك يولي يحبوها، يقولوا لك ماما عاودي ديريها لنا. شهرية قليلة، كل مرة نديرو وصفة هايلة. هذه محشي تاع الكرم والسلق على طريقتي، هايلة، جربيها وردوا لي الخبر. واش عندنا؟ عندنا شوفوا زوج حبات طماطم رحيتهم هكا، وواحدة مغرفة ونص كبيرة طماطيش concentrée. شوف نديرو هكا، جربي هذه الوصفة وما كيما تندميش، هايلة في هذا شهر رمضان، جربيها يا اختي، اي هايلة هاك. شهرية قليلة وجا رمضان، واش ندبرو ونحضرو؟ عندي البصل، البصل اليابس هذاك غالي، انا شريت من هذا الخضر، نقسمو درك. شوف نص نديرو هنا وتجي هايلة بالبصل الخضر وتجي هايلة. شوف ندير بصل هنا الخضر نص كمية ونصها نديرها هنا. جربي وتبعي الوصفة هذه، راهي هايلة اقتصادية. مادام الشهرية قليلة، كل مرة نديرو وصفة اقتصادية. دخلي القناة وجربي الوصفات هذا. شوفي هذا نزيدو له قرين حار، نزيدو له الثوم ثاني، نقسمو نص، نقسموه هنا ونص نقسموه هنا هكذا. تبعي الوصفة راهي هايلة هكذا. هذه نزيدوها les épices. شوفوا واش عندي، عندي واسمو راس الحانوت، زعفران، زنجبيل وملح وعكري حلو. اللي يحب الحار يدير حار ولا بابريكا، كل واحد واش يقول له هكذا. ونزيد لها شوية زيت هكذا، خلي جنبو من بعد نزيدو ذوقه تاع جنبو تاع الدجاج، نخليوها من بعد في la sauce بتجينا بنينه، يعني نخليها من بعد. دوك نحط هذه la sauce تاعي هكا فوق النار هكذا. شوفوا بدا يغلي لنا، يغلي السلق même pas واحد شوية ونحيوه، والكرم نخليوه دوكا هكذا كيما هكا تشوفوا راس كبير، دوك بيفي يتنحاو الورق تاعو. وهذه نبقاو نخلطو فيها هكذا. راكم شفتو كامل واش درت، طوماطيش تاع الحاب الواسمو، نخليها تتقلى هكذا، نخليها تتقلى دوكا. شوف واسيتها، نزيد لها ماء دافي هكذا، هكذا، ونخليو هذه la sauce تطيب وحدها هكذا، نخليوها حتى تطيب، نغطيها ونخليها طيب. من جهة هذاك الدجاج، صدر الدجاج اللي مرحي اللي درت له البصل والثوم، واش نزيدلو؟ نزيدلو les épices اللي درتهم من la sauce، نعاودهم: راس الحانوت، زنجبيل، زعفران، بابريكا وملح هكذا، وحبة البيض والجامبو. نقسم نصو هنا، نصو ونصو في la sauce هكذا. هكذا يجينا بنينه وهايله، جربوها في هذا رمضان. السلق تاعي راه واسع، دوك نطفي عليه، لازم غير شوية برك، دوك نديرو في الماء بارد. وهنا شوفوا الكرم تاعي دوك بالواحد بالورقة يبدا ينتحل، يبدا تنتحل بالورقة. شوف هكذا، شوف بالوحدة. وتبدا تنتحل. نخليه غير شوية في الماء ومن بعد نديرو في الماء بارد. ودركا هذه اللي نسيتهم نزيد لهم شوية تاع الخبز اليابس، شوية la chapelure، غير شوية برك هكا، ونخلطو، نخلطوها كامل. شوف بغيت بقات هكا شوية، نطفي عليها، نطفي عليها النار هكا، طفيت عليها النار ونخليها. راني وجدت la sauce تاع هذه تاع المحشي. هكا شوف كي بدا يتحلي، نخلط هكا، وهذا السلق غير شوية ونحيه، درت عليه الماء بارد ونحيه ونخليه يقطر. شوف يا البنات، ها كملنا. دوكا واش نديرو؟ شوفوا الكرم كي غليتو، شوف والسلق، ها هو الكرم، ها هو السلق. دوكا ناخذ السلق، نبداكم بالسلق. شوف نحي هذا المطرق الصغير هذا، نحيتو بحال هكا بحال الورقة. شوف هذه وصفه هايلة كي ديريها لوليداتك. هاك شوف تبدا منه، ناخذ شوية هذاك تاع اسمو، نبدا نلف هاك، لفيه كي شغل راكي تلفيه في السيجار ولا هاك حسب الحبة. يعني الورقة تكون كبيرة هاي يجيك كبير، ولا كانت صغيرة هاي يجيك صغير. هاكا نحل ثاني الورقة هاكا، ونبدا نلف. هذه طريقه جديدة، طريقتي، نبدلو الوصفة تاع السلق وتاع الكرم ولا الكرمبيط، كل واحد واش يقولو. انا جبت لكم هذه الوصفة اقتصادية شهرية قليله. واش نديرو؟ انا جبت لكم هذه تاع نص سطر الدجاج واش ديري به، ويجي هايلة ويعجبها وليداتكم، يعجبوها كي صغار كي الكبار. بالطريقة هذه ديروها وشوف هكذا. وكيما الكرم، شوف شوف الكرم هذا الخشين هذا نحيه هكا، شوفوا بالمقص قصيه هكذا هكذا، تنحي هذه الوحدة واو كبير هكا. قسمي كي تكون الورقة كبيرة قسميها على زوج هكا هكا. نزيد نحي هذا خشين تنحيه هذا، شوف نحي الخشين هذا خشين نحيه. ناخذ الورقة تاعي هكذا، وناخذ كمية من هذاك الصدر الدجاج هكذا، نخلط la chapelure كلش، وندور هكا ثاني هكذا هكذا. شوف هكذا، ونبدا نستفهم هكذا. نستف هكا حتى نكمل. ها شوية البنات كيف حشيتهم، ها نص سلق ونص كرم، الكرم كل واحد واش يقول له. وهاي la sauce تاعنا اللي طيبناها، شوف تجي هايلة، وديريها هكذا هكا، تسقي كامل هذيك la sauce من فوق هكذا هكذا. ناخذ هذاك الكريين الحار نزيد نحطو هكذا، تجي هايلة هذه الوصفة اللي قلت لكم عليها هكذا. هاي بنص صدر الدجاج، وانتي درتي طبق صحي وهايل في هذا الشهر هكذا. دوكا نحطو في ال four، دوكا ندخلها في ال four كما راكم تشوفوا هكذا، ونخليها طيب. هاي شوفي يا بنات كيف تجي، هاي طابت لنا هو المحشي تاعنا، هاي لكم كيف تجي. شوف تجي بنينه هايلة هايلة. ها هو السلق، صحية وهايله. هذا سلق وكرم ولا كرمبيط كما حبيتو، محشيه. جربوا هذه الوصفة، راهي صحية هايلة وبنينه بطريقتي، هاي تعجبكم تعجب وليداتكم، وصفه اقتصادية من هذا شهر رمضان. نص سطر دجاج وجدنا محشي تاع الصوف والكرومبات، وبصحتكم.